قبل ما نبدأ يلا نصلي على النبي. بيبدأ فيلمنا بواحد اسمه ليو وواحدة اسمها ليتلي. بيبدأ فيلمنا وهم أطفال وبيحكوا قد كيف هم كانوا مزعجين وكانوا عايشين ومتربين في حي إيطالي في كندا، وأكتر مكان هم كانوا بيحبوه هو مطعم بيتزا بتاع أهلهم اللي كانوا شركاء مع بعض، وكل المدينة بتحب البيتزا بتاعتهم، وجدودهم بيعلموهم إزاي يعملوا العجينة والصلصة وبيدوهم كمان نصايح عن الحب. وبتحكي نيكي قد كيف هي كانت بتحب ليو وهو لا، وحياتهم كانت مثالية. ودلوقتي نيكي سافرت بعيد وبتتعلم الطبخ على أشهر طباخة شاطرة واللي بيعجبها طبخها جدا، وبتقول لنيكي إنها تفتح مطعم جديد قدامها هي ومنافس ليها أسبوعين علشان تختار واحد منهم يشتغل فيه. وبتشرح لنيكي إنها لازم تغير تأشيرتها، علشان تعمل كده لازم تروح كندا أسبوع، ودي آخر حاجة نيكي عايزة تعملها دلوقتي. وبنشوف إن ليو لسه هناك وإن أهلهم اتخانقوا وكل واحد فتح مطعم لوحده، وساعتها مش بيتكلموا. وليو بيساعد باباه في المطعم بتاعهم وبيقترح على باباه إن هو يجددوا في المطعم علشان عدد الزباين قل، او يعملوا موقع او تطبيق عشان الناس تطلب منه. وطبعا بابا شايف ان ده كلام فارغ وبيطلب من ليو انه يقعد لحد بالليل، لكن بيرفض لان بابا بيديله فلوس قليله جدا وان هو بيشتغل في مكان تاني. وحتى في مطعم ابو نيكي برضه عنده مفيش ناس كتير وبرضه محتاجين فلوس. وبتتصل نيكي بمامتها وبتقول لها انها هتيجي بكره، وبيفرحوا جدا لانها بقالها 5 سنين ما جاتش البيت. وبتروح جينا صاحبتها تاخدها من المطار، وبيقعدوا في المطعم اللي بيشتغل فيه ليو بالليل، وبتقعد مع صحابها بيحكوا لها عن اخبارهم وبيشاوروا لها على ليو. ولما بيشوفها بيفرح جدا وبيجي يتكلم مع صحابها وبيعمل نفسه ان هو مش عارف نيكي، وبيديها مشروب وبعدها بيسلموا على بعض وبيتكلموا عن حياتهم. وبتفكروا انها كانت دايما بتكسبه في كرة القدم، وبقول لها طب يلا تعالي نشوف، وان هو معاه كرة دلوقتي. وبترد وبتقول له انها لابسه كعب والدنيا بتمطر، بس يلا بيخرجوا هم وصحابهم وبيبداوا لعب وبيضحكوا مع بعض. وبعدها الناس كلهم بيمشوا وبيفضلوا هما الاتنين وبتكسب، ومن كتر ما هي شاربة بيغمى عليها فبيروحها للبيت. وبتصحى الصبح بتلاقي نفسها مش في بيتها ولكن في بيته، وفي واحد صاحبه في الأوضة معاها وبيجي ليه ويقعد معاها وجايب لها قهوة. وبتكون فاكرة ان حصل حاجة بينهم امبارح، لكن بيطمنها انه مفيش اي حاجة حصلت وهو جابها هنا بس عشان اغمى عليها. وبتلبس قميصه وبيكون عايز يقول لها قد ايه هي جميلة بس بتوقفه، وبيجيب لها فستانها تلبسه وبتقول له انها قايلة لاهلها انها تيجي النهاردة، ولو شافها يعمل نفسه متفاجئ. وبروح ليو المطعم وبيكون عندهم ناس كتير، وامه وام نيكي بيتكلموا مع بعض من غير ما حد يعرف. واول ما نيكي بتدخل مطعم اهلها جدتها بتفرح جدا وبتسلم عليها، ومامتها وباباها بقول لها انت خاسه كده ليه، وبياكلوها. وبيستغربوا ليه الناس كتير في مطعم فينس وكمان بيعملوا حفله. وبنفهم ان سال ابو نيكي حط لهم حشيش بدل الزعتر. وبتيجي الشرطه تاخدهم، وشرطيه بتفتش ليه وبتشوف هو معاه حاجه ولا لا، وبتعكسه وبتسيبه وتمشي. وبتتضايق نيكي علشان المشاكل مش بتخلص بينهم. وبتروح الكنيسه وهناك بتقابل جد ليو في السر علشان ابنها ما يزعلش، وبيجي السيسي يطلعهم بره. وبتروح نيكي تقابل ليو علشان يلعبوا كوره، وبتشوف بنت جميله جدا جاياله وبتكون حبيبته، وبيعرفها على نيكي على انها اقرب صاحبه ليه. فبتتكسف وبتكون ماشيه، وبقول لها على فكره الموضوع مش زي ما انت متخيله، وبيعزمها على العشاء وبتوافق. وبروح فينس وسال يقعدوا في مطعم بالليل وبيتخانقوا قدام الناس، وكل واحد فيهم بيتكلم ان ابنه احسن. فرانكا وكارلو بيشوفوا بعض في ستاربكس على اساس ان مفيش حد هيعرفهم هناك، وبتقول له ان هم لازم يتجوزوا. وبتروح نيكي تقعد مع عقلها وبتشوف ان صاحبتها معاها طفلين وهي ما كانتش عارفه. وبيتكلموا عن ليو وانها لازم تروح العشاء علشان بس ما تبانش ضعيفه، وان كده كده هترجع لندن قريب. وبتكلمها صاحبتها وبتقول لها انه واضح جدا انها بتحبه. وبيجي ابن صاحب باباها بيقعد معاها علشان اهلها شايفين انه عريس مناسب، لكن بيكون مريب جدا وبيتكلم عن رجلها. فبتقوم وبتسيبه، فبتروح تتعشى مع ليو وبيطبخوا مع بعض. وبيكلمها ان هو بيحب عيلته وبيحاول يرضيهم على حساب نفسه. وبياكلوا وبتعجبها البيتزا جدا. وبتكون فرانكا في الكنيسة وبيجي كارلو يطلب إيدها للجواز، ولكن بتضطر ترفض علشان ابنها وبتمشي. وبيستغرب لأنها هي اللي طلبت ده قبل كده. وبتخرج نيكي بتتفرج على سطح ليو اللي بيكون فيه زرع كتير، وبيتكلم إن هو نفسه يعمل مطعم بيتزا بطريقة مختلفة ولكن مش عايز ينافس أو يزعل باباه. وبيرقصوا مع بعض رقصة إيطالية، وبيقول لها إنه زعلان علشان من 5 سنين مشيت من غير ما تقول له مع السلامة حتى، وانه متابعها على فيسبوك. وهو بيكون عايز يقرب منها لكنها بتوقفه وبتمشي. وتاني يوم بتساعد اهلها في المطبخ، وبتشوف ان جدتها سرحانة فبتسألها مالها، وبتحكي لها عن جدها قبل ما يموت.
وقد ايه كان جميل، وبتطلب منها انها تكمل الصلصة مكانها وهي هتروح تعمل حاجة. وبيعمل ليو البيتزا بتاعته علشان يدوقها لجده قبل ما بابا يشوفها ويزعق له، وبيحكي له ان هو مش فاهم علاقته مع نيكي وانها معقدة، وبينصحه جده ان هو يمشي ورا قلبه. وبيجي باباه وبيجرب البيتزا بتاعته وبتعجبه، وبتكون فرانكا بتشرب قهوة كتير، وبيجي كارلو بيتكلم معاها وبيسألها مالها، وبتحكي له انها خايفة عشان ابنها وانها ما كانتش هتتجوز بعد جوزها. وبيشجعها كارلو بيقول لها انها دي حياتهم وان دي فرصة ومفيش وقت يضيعوه. يطلب ايدها تاني وبيوعدها انه هيحب طول ما هم عايشين، وبتوافق وكل الناس بيسقفوا لهم. وبتكون نيكي قاعدة بالليل لوحدها، وبيجي ليو من الشباك وبيديها بيتزا وبقول لها جهزي الصبح علشان عايزك في مشوار. وبتجهز فعلا وبتروح معاه، وبقرر انه هياخدها اماكن اللي بيروحوها وهم صغيرين، وبيروحوا لنفس الراجل اللي كانوا بيعملوا فيه مقالب وبيعملوا نفس المقلب، وبيكونوا جايبين له هديه وهدومهم بتتبهل، وبروحوا عنده يتغيروا. وفرانكا وكارلو بيقولوا ازاي هيقولوا لاولادهم انهم اتجوزوا. وبتتصل مديرة نيكي علشان توريها المطعم الجديد، وبتسألها لو عملت التأشيرة، وبتقول لها انها لو ما جتش يوم الحد هتدي الشغل للمنافس. وبيجي ليو وبيشكرها ان هو حسسها انه في بيتها تاني، وبتقول له معلش هو احنا ايه. بتقول له انا فاهمه كويس انا عندك ايه، وبتقول له انا مجرد واحده من البنات بتوعك، ولكن مش هينفع نكون مع بعض وانت هتلاقي غيري. وبتمشي وبتسيبه، وفينس بيكون قاعد بيحسب ايجار المكان، وبتقترح انه يسيب ليه ويعمل البيتزا على طريقته. وبيدخل كارلو وبقول لهم انه هو عازمهم على العشاء وهو فرحان ومش بقول لهم السبب، فبيستغربوا. ونيكي بتطبخ وبتجيها مامتها وبتقول لها انها فخوره بيها، فبتسالها نيكي ازاي انت ما زهقتيش من المدينه هنا وبقالك كتير وانت لسه بتحبي بابا. وبتقول لها عشان باباكي راجل كويس. وبتيجي جدتها وبتقول لها سر صلصتها، وبعدها بتعزمهم برضو على العشاء، وبروحوا مطعم هندي. وبعدها بيلاقوا عيلة فينس هناك، وطبعا بيكونوا مش طايقين بعض. وبيبدأ كارلو وفرانكا وبيشرحوا ان هم بيحبوا بعض، وولادهم بيتصدموا. لكن نيك وليو بيقولوا لهم مش دي فرصة عشان تتصالحوا، لكن سال وفينس بيقوموا يتخانقوا، وبيقرروا ان هم هيدخلوا ليك ونيو مسابقة، واللي هيكسب هيفضل في المدينة واللي هيخسر هيمشي مع اهله من هنا. والنقاش بيشتد لدرجة ان نيكي بتضرب ليو بالقلم وبيمشوا. وبعدها بتقول لهم ان مفيش حاجة بتتغير هنا بالذات انت يا ليو، وانها ترجع لندن. وصاحب ليو بينصحه انه يكون اشجع من كده ويتكلم مع نيكي وصريحة انه بيحبها، وبقول له ايه رأيك تفتح مطعم انت وهي، وانه متأكد انه هينجح. وبتكون نيكي قاعدة في الكنيسة، وبتيجي جدتها بتقعد معاها وبتسألها بجد انت عايزة ايه، وبتقول لها انا عايزة اكون مبسوطة وانها بتحب ليو. وبتنصحها جدتها تمشي لو عايزة، واللي بينها وبين ليو لو حقيقي هيحصل. وتاني يوم بتشوفوا وبيقفوا يتكلموا، وكل واحد مستني التاني يتأسف. فبيقرروا يدخلوا المسابقة وينافسوا بعض، وبيبدأ كل واحد فيهم يعمل البيتزا. ويدخل ليو ونيكي الجولة الأخيرة وبيتمنوا الحظ لبعض. وبتكون نيكي عارفة ان صلصتها أحلى وبتحطها ليو عشان يكسب هو، وبيعجبهم الاتنين جدا. ولكن طبعا اللي بيكسب هو ليو. ولما بدوق البيتزا بتاعته بيعرف ان الصلصة بتاع نيكي وان هي السبب في انه يفوز. تكون واخدة شنطتها وماشية، وليو بيقول في الميكروفون ان البيتزا اللي فازت في الحقيقة بتاع نيكي مش بتاعته، ولكن بيعرف انها مشيت للمطار. وبيركب السكوتر بتاعه وبروح وراها بسرعة، وبعدها بيروح اهلهم وراهم. وبيدخل ليو بسرعة علشان يدور على نيكي، وبيشوفها وبينادي عليها وبيطلب منها ما تمشيش وان هي الحاجة الوحيدة اللي هو عايزها. وبيوصلوا اهلهم، ونيكي بتقول ان مفيش حاجة هتتغير هنا. لكن ليو برد وبقول لها انه مش مهم اي حاجة، بس انا اتغيرت وبحبك من زمان وهفتح المطعم بتاعي. وبتفرح اخيرا انه هو اتكلم، وبتوافق وبتقرب منه، وبتقول له انها كمان بتحبه طول حياتها. وبيقولوا اهلهم ان هم اتخانقوا بسبب كارلا وفرانكا زمان، علشان كده بطلوا يتكلموا. واخيرا هم كمان بيتصالحوا، وبيفتح ليو ونيكي مطعمهم. تيجي مديرتها وبتعرض عليها ان هم يفتحوا فرع في لندن، وفرانكا وكارلو بيتجوزوا وبيخلص فيلمنا وكلهم مبسوطين. يلا سلام.